رحت نزور الاطفال اللي عندهم سرطان في مستشفى بني مسوس. قعدت نمشي من chambre ل chambre، وبعد فتحت واحد ال chambre لقيت واحد الطفل مسكين اسمه اسمر، جاي من تيميمون، عنده تشوه خلقي، وجهه كامل ما عندوش عينيه، ما عندوش نيف، ما عندوش فم، ما عندوش والو والو. زاد هكذا؟ زاد هكاك. علاش؟ parce que c'est un enfant né sous X. واش دارت الام لما كانت enceinte، لما كانت بالحمل، كانت تشرب الادوية باش تطيحه. باش تطيحه. لانه طفل غير شرعي. ف non seulement يعني حكموا عليه باش يكون طفل مشوه، وزيدوا حكموا عليه باليتم لانه رماوه وخلاوه وراحوا. وزادوا شوهه. وزادوا شوهوه يعني الى الابد. فلما شفتو ما تعرفي بكيت تاني بزاف بزاف بزاف، parce que ما قدرتش، يعني ما تقدريش تشوفي فيه. والطفل هذا كيفاش يشد لك يدك، كيفاش سبحان الله كيفاش متشبث بالحياه. فالله عز وجل، رغم انه الام بالك تكون هذيك، يعني بالك تكون صغيره، انا ما نعرفهاش وما عندي حتى علاقة معها، بصح كي شربت الدواء باش تصلح الغلط تاعها، فراحت دارت غلطه واحده. غلطه بغلطه اكبر واعنف بالغلطه اللي دارتها الاولى، وهي والراجل اللي دار معها الغلطه. فانا من خلال هذه الحصة انا نبعث رسالة لي علاش الله عز وجل يحرم هذه الاسباب. كل ما هو حرام ربي على باله علاش داروا، فهمتي؟ لانه فيه اذى، عواقب كبيره. فيه اذى الكامل للناس. شوفي هذا الطفل لحد الان راهو يسوفري اليتم، يسوفري l'handicap parce que ما يمشيش ما يتحركش، ويسوفري التشوه. ومن بعد موراها جا الكوفيد. كي جا الكوفيد رحت باش نشوفوا، لقيتو رفدوه، عاودوا رجعوه لتيميمون parce que غلقوا تما، على بالك غلقوا les hôpitaux، رجعوهم غير كوفيد، ويخافوا على هذوك les enfants. هما à l'époque جابوه باش يديروا une opération، بصح كان لازم له une prise en charge à l'étranger. donc انا كي عاود وليت ليه باش نزورو لقيتو راح. ومن بعد قعدت en contact مع هذا الطفل. حبيت نفرحكم اليوم، نعطيكم un scoop واحد اخر. parce que على بالي. نقول لك وين لحقت حكايته. نعطيكم un scoop. هذه المرة كي رحت الادرار جزت لتيميمون ورحت عنده المصلحة تاع الاطفال، هو راهو في المستشفى تما. donc من خلال البرنامج تاعكم حبيت نقول لكم باللي انا شخصيا تكفلت به وراح يولي وليدي، راني ام اسمر دوكا. الله يبارك. تكفلت به انايا وراح تسمى ولات عندك ماريا واسمر. دوكا عندي ماريا واسمر. الله يبارك. oui، تبنيتو. الله يبارك. voilà، donc حتبكينا. رحت la juge. ما شاء الله. رحت la juge des mineurs، يعطيها الصحه، سهلت لي كامل المهمة تاعي باش شحال في عمره اسمر؟ في عمره 5 سنين اسمر دوكا. والحمد لله راني راح ندير له الفيزا باش نديه لفرنسا، parce que العمليات تاعو كبار وبزاف بزاف بزاف، ما ينداروش لهنايا، ما ينداروش في الجزائر. donc لقيت واحد الجمعية في فرنسا، يعطيهم الصحه، اللي راح يقوموا يعني. تقدر حالته؟ يلزم له عمليات جراحية حتى يولي في عمره بالك 15 سنة هو يدير في العمليات الجراحيه. ربي يقدروا ان شاء الله. c'est un combat. يقدروا ويقدرك. c'est un combat ان شاء الله. Oui، donc impossible. شوفي، صدقيني بالله ملي شفته هو بين عينيا ما قدرتش. باش انا كنت حابة يعني نديه نداويه، بصح ما تقدريش تخرجيه parce que لازم comme il est dans un centre ما عندوش، ما يمدوهولكش تديه. ما عندكش وثائق اللي تخليك. يعطيك الصحه، قلت لازم نتكفل به ويولي وليدي باش نقدر نديه، والحمد لله. سركالة في هذا رمضان تجيكم من الحد للخميس من 3 حتى ل 5 العشية على جو راديو.